السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم هذا المسمن اللي كيجي مورق بالخلطة اليابانية العجيبة اللي كتخليه رطب ومورق. كنتمنى أنكم تتبعوا معايا الفيديو حتى الأخير باش تعرفوا على المكونات وكذلك طريقة التحضير. وإلا عجبكم الفيديو عجبتكم الوصفة ما تنساوش تخليوا لي اللايك والتعليق ديالكم زوينة، واللي مازال ما مشتركش كنتمنى أنه يشترك ويفعل زر التنبيهات باش يتوصل بكل جديد. فكما كتشوفوا كيجي مورق ورطب. فغادي نبداو بالمقادير على بركة الله. فبالنسبة للمقادير غادي نحتاج زلافة من الدقيق الأبيض الفورس أو ما يعادل 300 غرام، وعندي كذلك زلافة من الدقيق الفينو كذلك ما يعادل 300 غرام، فهنا نفس الكمية، غير هنايا الدقيق الأبيض كيبان كتير لأنني غربلته. عندي ملعقة كبيرة من السكر، وعندي نصف ملعقة كبيرة من الملح أو على حسب الذوق، وعندي رأس ملعقة صغيرة من الخميرة الفورية، الخميرة ديال الخبز، وعندي هنايا الزبدة مذابة باش غادي نورق في الأخير، وعندي كذلك الزيت باش غادي نورق. وهنايا في هاد الزلافة عندي خليط ما بين دقيق القمح الفينو وملعقتين كبيرتين ممسوحتين من النشا، وعندي ربع ملعقة صغيرة من خميرة الحلويات أو البيكين باودر. فغادي نخلطهم جيدا مع بعض وغادي نورق بهم في الأخير، كيعطي واحد التوريق اللي هو جميل بزاف. وعندي طبيعة الحال هنايا ماء دافئ، يعني ماء دافئ باش غادي نجمع العجين، ماشي سخون بزاف، غير دافئ، غير واحد شي شوية. وبالنسبة للخلطة ديالنا أو للخلطة اليابانية العجيبة، فهي هذه غادي نحتاج كاس من الدقيق الأبيض الفينو أو الدقيق الأبيض الفورس عفوا، وجوج كيسان ديال الماء. كنعبرو بنفس الكاس، هاد الكاس عبرت به الدقيق وغادي نعبر به جوج كيسان ديال الماء. فغادي نبداو أول حاجة بهاد الخلطة العجيبة هادي. ضفت هنايا الدقيق وغادي نضيف الماء، جوج كيسان ديال الماء، وغادي نخلط جيدا ونديروه فوق النار مع التحريك المستمر بحال شكل كريم باتيسير وحتى يعقد لينا كما كتشوفوا. وغادي نطفيو عليه وغادي نخليو جانبا حتى تدفى هاد الخلطة هذه بطبيعة الحال، ما نعجنوش بها وهي سخونة حتى تدفى. وعاد غادي نعجنو بها إن شاء الله، كتعطي واحد الطراوة واحد الهشاشة للعجين أو للجميع العجائن أو المعجنات. هنايا خلطت جميع النواشف وغادي نضيف هذيك الخلطة العجيبة من بعد ما دفات ليا شوية. غادي نحاول أنني نجمع بها العجين، وطبيعة الحال غنبقى نضيف الماء الدافي شيئا فشيئا كما كتشوفوا، غير بالقياس، غير شوية باش ما تجراش لينا العجينة. وغنبقى ندلك المسمنات ديالي بالطريقة العادية التقليدية كما كتعرفوا. فصراحة هاد الخلطة هادي كتعطي واحد الطراوة بأن المسمن ديالكم يقدر يبقى حتى 3 أيام 4 أيام على برا وكيبقى طري بدون ما نحتفظوا به في المجمد. فهنايا حولت العجينة ديالي من بعد ما جمعتها لطاولة العمل، وغادي ندلكها كما كتشوفوا جيدا حتى كتولي مطاطية، فما كتلتصقش باليدين نهائيا. كما كتشوفوا راها مطاطية بفضل ديك الخلطة. الصراحة ما كتلتصقش باليدين. أنا غادي نشكلها على شكل بودان بحال هكا، وغادي نبدأ نقطعهم هكا على شكل متساوي. غنديرهم نكورهم هكا ولا نديرهم على شكل كريات صغيرة. غادي نستمر نفس الشيء حتى نكمل باقي الكريات. فكل واحد له الاختيار يديرهم كبار اولا متوسطين اولا صغار. فكما كتشوفوا انا درتهم بهذا الحجم هذا متوسط، وخرج ليا 15 حبه. وهنا خديت القصريه ودهنتها بالزيت ودرت فيها هاد الكرات هذه، وغادي ندهنهم كذلك بالزيت من الفوق باش ما تكونش فوقهم القشره، ديك القشرة اللي كتكون. فما غطيتهم ما حتى شي حاجة، خليتهم غير هكاك. وخديت بلاطو كذلك غادي ندهنو بشوية ديال الزيت، وغادي نحطو هنايا جانبا باش اللي ورقتها نحطها فيه.
وهنايا غادي نعقم أو غادي نمسح جيدا مكان العمل وغادي نعاود نرجع معكم. غادي نحتاج هنايا الزيت والزبدة وديك الخلطة ما بين النشا والبيكين باودر اللي هي خميرة الحلويات، وكذلك دقيق القمح اللي هو الفينو. غادي نبدا بسم الله، نبدا بأول وحدة. غادي نورقوها على هذا الشكل كما كنورقوا المسمن العادي. في الأول كنورق غير بالزيت كما كتشوفوا على هذا الشكل بالطريقة العادية. غير هو من الأفضل أننا نرققوا العجين حتى تولي شفافة ويبان منها سطح العمل كما كتشوفوا، ما كتقطع ما حتى شي حاجة. فمن بعد ملي كنكملها كلها فحال هكا، عاد غادي نستعمل الزبدة. غندير عليه واحد المقدار ديال الزبدة كما كتشوفوا، وغادي نرش عليه ديك هداك الخليط ديال النشا والقمح أو الفينو وكذلك خميرة الحلويات، وغادي نبدا نطوي على هذا الشكل كما كتشوفوا هكا باش يعطينا التورق أكثر. هنايا هادي جاتني كبيرة، يعني واحد النص جا كبير على الآخر. كنحاول أنني نقد الأطراف أو هاد الجوانب هادو باش تجي مسمنة كلها بحال بحال مقادة. وغادي كما شفتوا دهنت بالزبدة ورشيت كذلك داك الدقيق، وغادي نعاود ندهن بالزبدة وغادي نرش الدقيق مرة أخرى. ودابا غادي نطويها على الشكل الموضح في الفيديو، وغادي نعاود نرش الخليط. فإلا شفنا فيه مزيت بزاف ما نعاودوش ندهنو، فإلا شفنا ناقص شوية غادي نعاودو ندهنو بالزبدة. غادي نعاود معكم وحدة أخرى كما كتشوفوا. أنايا زربت الفيديو، فالصراحة كيجي رائع جدا، وديك الخلطة كتعطيه واحد الهشاشة ماشي غير المسمن الملاوي وكذلك القريشلات اللي هما القرص أو أي حاجة هكا معجنات أو العجائن. المعجنات أو العجائن كل واحد شنو كيقول لهم. صراحة كيعطيهم واحد الهشاشة وكيجيو رطبين بزاف والعجينة ما كتقطعش كما كتشوفوا. غادي نستمر بنفس الطريقة حتى كنكمل جميع الكرات اللي عندي ديال المسمن كما كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم بحال هكا. فأنا فضلت نديرهم هكا ما نديرهمش كبار بزاف. هنايا من بعد ما اللي طويتها هكا كنحطها في بلاطو نغطيها ببلاستيك الغذائي باش ما يدخلش ليها الهواء، وكنعاود نفس الطريقة حتى كنكمل الباقي. كما شفتوا هنايا كملت جميع الحبات اللي عندي ولا دوك الوحدات اللي عندي. فهنايا كنبدا كنسرحهم. درت المقلاة راها كتسخن، المقلاة ثقيلة طبيعة الحال، فاللي ما عندوش ماشي مشكل يقدر يستعمل غير الطيفال. فكما شفتوا درت المقلاة كتسخن، غادي نهز جوج وغادي نحطهم فيها. انا عندي مقله كبيره كتهزهم ليا. مجرد ما كنحط وحده وكنحط الثانيه صافي كنبدا نقلب فيهم كما كتشوفوا. كنرش شويه ديال الزيت من الفوق وكنبدا نقلب كل مره نقلبهم من الجهه اخرى باش نضمن هكا يطيبوا بلا ما يتعجنوا ليا لداخل. فصراحه كيجيو رائعين كما كتشوفوا كيجيو محمرين. كنستمر بنفس الطريقة. مجرد ما كنحطهم كنحط الأولى وكنحط الثانية صافي كنبدا نقلب فيهم مباشرة، وكنبقى نرش هكا. ملي كنشوف محتاجين للزيت كنعاود نرش شوية ديال الزيت وعاود كنعاود نقلبهم مرة أخرى. كما كتشوفوا راه جاو محمرين وغزالين ومورقين من الداخل وجاو رطبين بزاف. صراحة غير جربوهم وغادي ينالوا الإعجاب ديالكم. فكما كتشوفوا كنخدم هنايا جوج حبات، يعني المقلاة كتهز ليا جوج. فانتم يمكن لكم ديرهم كبار اولا صغر من هكا. ففي بعض الأحيان كنديرهم صغار من هكا، يعني كندير 4 في المقلة حتى هما كيجي الشكل ديالهم زوين ملي كيكونوا صغيورين. فكنستمر بنفس الطريقة حتى غادي نكمل باقي العجين اللي عندي، وغادي نتلاقاو ان شاء الله في التقديم النهائي باش تشوفوا كيفاش كيجيو رطبين بزاف. فكنتمنى الى عجبكم الفيديو وعجبتكم الوصفه ما تنساوش او ما تبخلوش عليا باللايك والتعليق ديالكم زوينه. فهنايا كما كتشوفوا قدمته على هذا الشكل مع العسل.
فانتوما رافقوه أي حاجة كتفضلوا، الزيت أو العسل مع الفرماج أولا الجبن، يعني اللي بغيتو. صراحةً كيجيو هشاش وزوينين، غادي نقسم ليكم باش غادي تشوفوا كيفاش كيجيو. كيجيو مرقين من الداخل وهشاش بزاف رطبين كيما غادي تشوفوا معايا، ما كيجيوش قاصحين، وكيجيو محمرين صراحةً كما كيبان ليكم رطبين بزاف. هانتوما غادي تشوفوا كيجيو مورقين من الداخل ورطبين، واهم حاجة انهم ماشي معجنين، كيجيو طايبين مزيان كما كتشوفوا. ف هذه هي الطريقة بديك الخلطة العجيبة، سموها الخلطة العجيبة، الخلطة اليابانية. اليابانيين هما اللي كيستعملوها، وطبيعة الحال جميع المغاربة وكذلك العرب خداوها واستعملوها. صراحةً زوينة بزاف. فهنا كنكون وصلت نهاية الفيديو، كنتمنى إلا عجبكم الفيديو، عجبتكم الوصفة، تخليو ليا اللايك والتعليق ديالكم الزوينة. واللي مازال ما مشتركش كنتمنى أنه يشترك ويفعل زر التنبيهات باش يتوصل بكل جديد. بالصحة والراحة، خليتكم على خير.